لا لا مش مشكلة عمي، بريحك هذا الشيء يعني برجع لك في النهاية. هذا الدار هاي والدار هاي، شو في كمان دور تحت؟ مليان دور لو تشوف الحجار اللي جوا. الحجر يفتح.